معلش يا جماعة، أنا عارف ومتأكد إن جمهور الزمالك هيزهق مني لما يسمع الغنوة اللي أنا هقولها دي، فسامحوني بقى. تمام. صعبان عليا يا زمالك، من اللي بيحصل فيك. الأهل شقلب كيانك والكل ضحك عليك. سلمت شيرتك يا زمالك وانزل بقى درجة تانية للدوري، ناقص أمثالك. دور على حتة تانية وسيبنا في حالنا، سيبنا في حالنا وبطل كورة يا زمالك. يا ريت الزمالك يبطل كورة وما يلعبش تاني، أنا أهلاوي صميم.